أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة البقرة. سورة بقرة. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين هدى للمتقين هدى للمتقين هدى للمتقين الذين يؤمنون الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ويقيمون الصلاة الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم
رزقناهم ومما رزقناهم الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون وبالآخرة هم يوقنون صدق الله العظيم.